الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من نظر قلوب العارفين بسراج الهداية والفرقان، وشرح صدور السائلين بنور المغفرة والإيمان، وأكرم عبادة المؤمنين بصيام شهر رمضان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من فتح لهم أبواب الرحمة والرضوان، ووعدهم دخول باب من أبواب الجنان، كما أخبرنا نبي آخر الزمان: إن في الجنة باب يقال له الريان، لا يدخله إلا صائم شهر رمضان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من له